مرحبا، كيفكم؟ اشتقت لكم كتير كتير. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، وفيديو اليوم رح يكون عن روتيني اول يوم عيد. طبعا اليوم اول يوم عيد اضحى، فكل عام وانتم بالف الف خير. فالصراحة انا كتير كتير متحمسة، فهلا رح اروح البس وارجع لكم. okay يا جماعة، هلا خلصت لبس. طبعا لبست هاي البلوزة الصفراء وهذا البنطلون تبع العيد، وهلا رح نروح على العجل. طبعا بابا الحين في الصلاة، اول ما يجي بابا رح نروح، فخليكم معنا. وهلا بابا اجى ورح نروح. هلا يا جماعة بابا اجى من الصلاة وهلا رح نروح، فخليكم معنا. طبعا هلا وصلنا وبنودع البقرة قبل ما تموت. هلا يا جماعة بابا رح يربط البقرة وبعدين ينيموها على الأرض. هلا قاعدين بشدوا فيها. يلا شدوا، يلا شد، توكل على الله، شد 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 شد، ايوه شد شد. وهلا يا جماعة انقطع الحبل ورح يرجعوا يربطوها من أول وجديد. نفك الحبل. هلا يا جماعة اللحظة الحاسمة، مستعدين؟ ابو احمد تعال امسك لي هنا، انا بذبح. تعال. لا يا راجل تعال. شوفوا يا جماعة الناس ما اكترهم. طبعا هون كمان في عجل تاني. وهلا يا جماعة اخيرا خلصنا كل شي، وهلا رح نعمل الفطور. هلا ماما بدأت تتوزع يا جماعة. وهلا الفطور جهز، لحمة وكبدة. للي ما بيعرف أنا ما بحب الكبدة يا جماعة. هلا يا جماعة رح أعمل كابتشينو عشان أروق شوي، لأنه صراحة كتير تعبنا وصار لنا فترة طويلة بنوزع في الأكياس اللحمة. هلا بدينا نوزن الأكياس يا جماعة، وكمان بنقطع الكبدة. هلا ركبنا على الغدا يا جماعة. الحين رح أقطع الكبدة، فيلا. طبعا هاي ليان وماما قاعدين بقطعوا. كل عام وانتم بخير يا جماعة، عيد مبارك على الجميع، ربنا يتقبل منا جميعا صالح الأعمال. عيد أضحى مبارك. الحين يا جماعة بدي أعبي العظم. وهلا يا جماعة بدأت أقطع لحمة للمسبك. هينا أنا وماما قاعدين بننظف الكرشة. طبعا يا جماعة هلا أنا بساعد ماما في تنظيف الكرشة، وهي بنحط جواها مية، أنا طبعا اللي بنظفها. وهلا يا جماعة خلصت، طبعا حطيت كل اللحمة بالأكياس وبابا أخدهم عشان يروح يوزعهم، وقطعت الكبدة واللحمة كلها قطعتها، وقطعت للمسبك كمان. وهلا ماما وليان قاعدين بيعملوا بالكرشة. وكمان بحب احكي لكم لا تنسوا تروحوا تتابعوني على حسابي بالانستغرام، رح احط لكم اياه تحت بصندوق الوصف، روحوا تابعوني عليه. وهلا اخيرا جهز الغداء. هلا يا جماعة ركبنا على المسبك. شوفوا يا جماعة، طبعا قصيت هون غرة. وهلا يا جماعة رح نعمل عشاء كباب. هلا رح نقطع السلطة. هلا اخيرا جهز الكباب وبابا رح يروح يشويه. هاي يا جماعة التومة والخيار والبندورة وبس. وهلا رح ندقهم ونرجع لكم. وهي السلطة بعد ما جهزت، طبعا منظرها كتير حلو، شوف كيف بتعشم الواحد انه ياكل. هلا يا جماعة بابا ولع النار ورح نشوي الكباب. بدأوا يستوي يا جماعة. وبس يا جماعة، هاد كان فيديو اليوم. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، حبيتوه. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا like و share و subscribe وتضغطوا على الجرس عشان يوصلكم كل جديد. يلا bye.